شحال وانت عايشه معايا؟ ومني حليت عيني. مني حليتي عينيك، واش عمر خصك معايا شي حاجة؟ لا. واش عمرني اذيتك؟ لا. شكون اللي اذاك في الحياة ديالك؟ مي هي الصراحة انا هاد المشاكل من الاول انا ما كانش داخل ليا دماغي هادشي كاع ديال المحكمة ولا ديال النسب، وما عمري ما كنت باغا نتابع الوالد ديالي انا بشي حاجة، وما عمري ما فكرت اصلا غنوصل انا وياه بحال كندعى مع با في المحكمه، حيت راه محشومه الدراري يبقاو مقابلين مع باهم في المحكمه. وكنتمناو ان شاء الله ما بقى اصلا ما بقى قد ما فات، كلشي ان شاء الله غيبان على حقيقته، وان شاء الله تا هو يرجع لصحته بحال شحال هادي، ويبعدوا عليه الناس هذوك اللي كيبقاو يغيروا ليه دماغه بالهضره اللي ماشي هي هذيك. صافي السيد مريض، بعدوا منه وصافي، هادشي اللي نقدر نقول. المهم انا بالنسبة للناس اللي في المحكمة اللي ما عندهم حتى شي علاقة في فكرتيني الله، هذوك اللي كيجيو يفطروا دابا وقفتي بالسميات. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك السميات، الله يرضي عليك يا بنتي. صافي. انا داك شوف تيفي الفرشة، عطيني الفرشة انا باش يعرفوا الناس مع من كانوا عايشين، باش يفهموا ما يبقاوش غالطين. صافي. وبالنسبة للناس اللي كانوا كيجيو المحكمة، ها نيشان كانوا كاملين عايروني، رانا بوك انا راه عايروني، سبوني، دخلوا لي في الاعراق ديال الاعراض ديالي، راه هي انت راه داخله في الاعراض ديالي. اذا نعطيهم اختي عندك وبالحقيقة هادو بلاش كانوا كيجيو اي واحد وبالاسم ديالو، هذا هو الواقع. المهم هذوك الناس اللي كانوا كيجيو المحكمة كاملين، هذوك الناس كانوا غير مع الجهة الرابحة، يعني ماشي جايين باش يساندوا شي واحد ولا كيجيو، كاين اللي كيجي باش يدي، كانوا واحد الناس محسنين في سبيل الله كيجيبوا الناس الفطور، كيجيو كيديو داكشي ديال يهزوا الكرواس، يخشيو في الميكات، يهزوا الحليب، يتسناو يفطروا، يجيو باغيين غير يشوفوا شنو واقع. كاينين شي ناس اخرين عاوتاني كي عندهم الطوموبيلات كيهزوهم الناس من المحكمة كيديوهم معاهم للدار، كيصدقوا مغديين معاهم. المهم الناس تابعه عاكرشها، ما منهم اولهم بعدا هذاك الراجل الكبير عمارة، هذاك الراجل، ما الاخرين ما كنعرفش سميتهم. المهم الاخرين الدراري وداك الشيء كلشي كيتجمع باش يمشيو ياكلوا. وفي المحكمة كانوا الناس منافقين كيجيو عندنا حنا راه معانا، مني كيتلاقاو مع الاب ديالي شحال من مرة. انا مني جيت لهنا فهمت بزاف د الحوايج، الناس كانوا كيجيو عندنا المحكمة وفي نفس الوقت كيجيو عند با هنا باش فهمتي كيجيو وصحابو كيجيو لعندو للدار، ونهار المحكمة تيكونوا في المحكمة، ما تعرفوا انت واش معاك ولا ضدك. يعني كيتعامل معاك، كيتعامل معاهم مزيان. معاك انت؟ معايا انا تيتعامل معايا مزيان. داكشي علاش انا عمري ما خرجت شي خرجه اللي هي خايبة من قبل ما نتصالح معاه كاع، عمري ما قلت شي حاجة خايبة في با. الصراحة انا الوقيته اللي خرج فيها عيسى انا ما كنتش في الدار ديك الساعة، كنت جالسة انا مع راجلي، كنت يلاه ولدت. كانت ماما، المهم هادشي عيطات لي ماما قالت لي باللي راه عيسى راه جاب شوف تيفي للدار. ولكن شكون اللي كان وراه؟ من وراه شكون والله ما عارفه. لا ما قالش شي عزيز، هو الواحد السؤال وقالت لي عزيز ما عمرو ما يعطيك، والله ما تكذب لك دابا، اقسم بالله هو ما يعطيكش راس الخيط ولا مع من كيهضر ولا شكون اللي تيقول له. انا الناس اللي كانوا كيهضروا معاه راه ما كيهضروش معايا انا. الرسالة اللي غنوصل للام ديالي هي الام ديالي كتبقى الام ديالي وعزيزه عليا، وانا راه ما اديتها حتى حاجة. انا بالعكس انا هي قلت غير كلام الحق وما خاصهاش تقلق مني، يعني كيف ما هي امي راه تا هو با، ما بغيتش ليه شي حاجة خايبة. وكيف ما تا هو دابا تا شحال من مرة تنكونوا مثلا حنا فاقسين وكذا كتمرضي، راه تا هو مسكين راه عام وشحال هو كيسمع و4 شهور كيسمع المعيور، كيسمع بزاف د الحوايج، وبنادم فيه السكر، راه حشومه. راه اللي تبغيه راسك تبغيه للناس، راه كيف ما كان الحال راه هو با وانت يا امي، وكنحماق عليكم بجوج والله يخليكم ليا بجوج. وانا ما اديت حتى شي واحد، انا راه قلت غير كلام الحق، راه عمري ما بغيت نضر شي واحد، هذا ما كان. وبا راه كنحماق عليه وكنسط عليه وانا فرحانة حيت جالسة معاه، وهذيك هي الدنيا وما فيها. عادل الميلودي الحمد لله، شوف بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى والجمهور الكريم الحمد لله انا غادي في تحسن وغادي جديد. غير بغيت نوصل شي وحدين قال لك اودي بان داك اللي هو اللي كيقول له بان ولد عادل الميلودي، قال لك اسيدي الحمد لله راه باقي صغير وباقي بصحته. بغيت غير نقول ليه واحد القضية بان انا ملي كنت قدك انا ما كنتش كنسعى، انا ما عمري ما سعيت. انا ملي كنت قدك راك تنوض كنخدم على راسي ونتقلبت على راسي، ماشي سعيت على بوا. ولا ركبت على با اللي هو با حقيقي، ماشي با ديال الزناقي. هذا هو الواقع. انا بغيت نوصل ليه اللي هو اول حاجه، حيت انا سمعت الاخت ديالي جات وقالت لي ودي راه السيد قال لك بان على واحد الاخت ديالي، قالت لي بصح الاخت ديالي هضرت مسكينه، هضرت عفويه، قالت لي بان السيد ما كتعرفوش، وبصح راه ما كتعرفوش، راه ما كذباتش. قلت لهم داك السيد انا ما كنعرفوش، وكانت بصح كان كيسحب لها سميتو مصطفى. ملي قالت له هو ما عجبوش هذا الهضر، لان السيد دابا المشكلة ملي كنهضر انا كيقنط، انا كنقنطو، فهمتي؟ لا راه normal نقنطو. انا نقول ليه علاش نقنطو؟ لان انا ماشي بواه، انا ماشي حقيقي. ونزيدوا واحد القضية غير باش يفهم اولدي، غادي نقول لك واحد القضية، لا انت ولا اختك اللي هي معايا، اللي هي بنتي مسكينه ما عندها حتى شي علاقة في هادشي كامل، غادي نتوما ضحية ديال الام ديالكم. اولا البنت اللي هي بنتي بصح، هذيك بنتي الام ديالك راني راه شنو نقول، داس نزوة معاها، وبصح الى شي حاجة راه كتبقى دائما البنت راه ماشي حلال، البنت راه بنت الحرام، البنت راه بنتي راه حرام، راه ماشي حلال، لان انا ما داير معها لا قاعط، ما داير معها لا فاتحة لا والو، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. زائد البنت ديالي اللي انا ملي ولدات قالت لي السيدة بنتك، وانا عرفتها بنتي، انا ما عنديش غرام ديال المشكل، وقلت للعالم بان، ولكن انت واش عارف بواك اصاحبي؟ ما يمكنش يعرف بواه، فهمتيني؟ علاش هاد دابا هاد الهضرة كتجرحو وكتجرح بزاف ديال الناس للسعايه اللي معاه، داكشي علاش كينوضوا كيحاربوني، كينوضوا يدابزوا معايا. انا غادي نقول لكم غير واحد القضية غير باش يفهموا واحد القضية، بان الام ديالو راه طير وتسخف ودير تسعيه، راه ما عمرك ما غادي تكون في الحالة المدنية، لا انت ولا اختك. ديروها في القضية، لان فهمتيني، لانكم نتوما راه جيتوا من الزنقة، ما عندي لكم. البنت مسكينه امنية، راه بنتي، انا كنقول لك قدام العالم راه بنتي، وما عارفه والو مسكينه وما فاهمه والو، عندي هذاك غير ضحية. اما انت راه ضحية ديال بوك اللي هو ماشي انا، الضحية ديال بوك، وبوك ان شاء الله الرحمن الرحيم انا غنقول للعالم كامل شكون هو بوك، انا غنقول لهم شكون هو بوك. وبغيت نقول له شوف قبل ما توصل المحكمة نقول شكون هو بوك. بوك هو بوقطب، شوف بوقطب اللي كتريح معاه، اللي كتكيف معاه الجوانات وكتعيش معاه الحياة السعيدة، هذاك هو بوك. انا نهضر معاك ولدي ديشان غير باش تفهم، باش يعني باش انا كنقول لك بحال هكا، كنزيد نيرفيك، كنزيد نعقدك، كنزيد نهبلك، باش الناس يقولوا لا ما تقلقوش، لا خصني نقلقك، فهمتيني؟ انا عارف الناس غادي يقولوا هذه اللي حشومه ما تقولش هاد الهضرة، لا غنقول هاد، لان هاد الهضرة هادي لان هو فهمتيني استهزاء بي انا، حيت مريض كيقول لكم راه مريض، زعما كيستهزأ بالمرض ديالي انا، لا انا غنستهزأ لك بالام ديالك. الام ديالك راه هي الشريفة الخفيفة، هي اللي دارت البلبلة، هي اللي كانت تقول لك النهار الاول شكون هو بوك. هذا هو الواقع. انا كنهضر معاك نيشان، هضره انا عارفه قاصحة عليك، وعارفه غتضرك، وعارفه ما غتعجبكش، وانما هذه هي الحقيقة. بغيتي الحقيقة من عند.